بص، خلينا نتكلم بصراحة. كل الناس عايزة تبقى غنية ومحدش عايز يشتغل علشان يوصل لكده. الغريب بقى ان في ناس كتير فعلا بتبقى غنية من غير شغل. في ناس حظها حلو، وفي ناس ذكية، في ناس كمان بتتعب وتشتغل علشان تبقى غنية، وفي ناس تانية بتبدأ أصلا على الإيزي مود. الناس اللي أول مرة تشوفنا النهاردة أعرفكم بنفسي بسرعة. أنا شريف، ودي قناة شريف يستثمر، القناة اللي بنتكلم فيها عن الفلوس والاستثمار وكل طرق الربح وبناء دخل إضافي يوصلنا للحرية المالية، وبنتعلم مع بعض إزاي تحافظ على فلوسك وتكبر ثروتك خطوة بخطوة. وفيديو النهاردة مختلف شوية وخفيف، هنتكلم فيه عن طرق الثراء بس بشكل غريب شوية، وهي إزاي إنك ممكن تبقى غني بس من غير شغل. أول طريقة معانا النهاردة وهي إنك اتولدت غني من البداية. خلينا نبدأ بأسهل طريقة في الدنيا، إنك ببساطة تتولد غني. الموضوع مش هزار. في ناس حرفيا بتبدأ حياتها وهي أصلا كسبانة. متخيل تتولد تلاقي نفسك على يخت مثلا؟ دول بقى بيكونوا وريث لعيلة غنية، أو مثلا ابن رجل أعمال. النوع ده من الناس مش بس محتاج يشتغل، ده لو قرر يشتغل كل الأبواب بتتفتح له. بالنسبة له النجاح مش سلم بيطلعوا درجة درجة، لا، النجاح بالنسبة له بيكون أسانسير. تاني حاجة معانا وهي إنك تتجوز حد غني، سواء راجل أو ست. طيب لو أنت ما اتولدتش غني ولا يهمك، في خطة بديلة. تقدر تتجوز حد غني. ليه تبني امبراطورية وتتعب من الصفر وانت ممكن بكل بساطة تختار الشخص الصح، وفجأة الهدايا تبقى مش ورد وشوكولاتة، لا، تبقى أسهم في شركات بملايين. وفي بعض القوانين أي هدية بتتاخد أثناء الجواز بتبقى من حقك. غير كمان النفقة بعد الطلاق اللي ممكن تبقى دخل ثابت. ببساطة جوازة واحدة ممكن تغير مستقبلك المالي بالكامل. تالت حاجة وهي انك تورث ثروة من غير تعب. دي بقى الطريقة الكلاسيكية بتاعت الافلام القديمة كلها، وهي الورث. مفيش حاجة بتخليك تسيب شغلك اسرع من ان عمك اللي مهاجر سويسرا طول عمرك وعمرك ما شفته تعرف ان هو مات وسايب لك ملايين. وفي قصص حقيقية غريبة جدا، يعني مثلا واحد في فرنسا ورث بيت قديم ولما دخله لقى جواه دهب بملايين. وفي ناس ورثت حاجات شكلها عادي زي لعب أطفال وطلعت قيمتها فوق $1,000,000. الخلاصة هنا ان انت عمرك ما تكون عارف العيلة عندك مخبية ايه. حاجة كمان معانا وهي انك ترفع قضية وتكسب تعويض، ودي من اغرب الطرق بس حصلت فعلا وبتحصل. في ناس حلمها مش بس تكسب فلوس، لا، ده في ناس حلمها انها تتخبط بعربية حد غني مثلا، بس طبعا مش اذى كبير، حاجة تخلي التعويض يعدي بالملايين. زي مثلا ست في امريكا اشترت قهوة من ماكدونالدز قبل كده وكانت سخنة جدا، اتحرقت ورفعت قضية. في الاول كانت عايزة تعويض بسيط، لكن الشركة تجاهلت الموضوع فالموضوع كبر، وفي الآخر وصل التعويض بتاعها وخدته حوالي $2.9 مليون. والدرس هنا إن الغلط الصغير أحيانا ممكن يكلف ملايين. حاجة معانا كمان وهي إنك ممكن تشتهر فجأة على السوشيال ميديا. ممكن يا صاحبي فيديو واحد بس يطلع ترند أو رقصة غريبة وفجأة حياتك كلها تتغير. أنت شخص عادي وفجأة شركات بتدفع لك آلاف الدولارات بس تمسك المنتج بتاعهم أو تطلع فيديو تتكلم عن حاجة معينة. الموضوع مش شغل تقليدي ولا حاجة، أنت بس تكون موجود قدام الناس. بس المشكلة الشهرة دي بيبقى زي الموزة في الحر، عمرها بيكون قصير، بتبوظ بسرعة. فلو طلعت ترند لازم تستغل الفرصة بسرعة وتبني مصدر دخل حقيقي. في حاجة كمان مهمة معانا وهي انك تلاقي كنز بالصدفة. ايوه، الكنوز لسه موجودة لحد النهاردة. في دهب، آثار، لوحات فنية، ناس لقيتها بالصدفة وغيرت حياتها تماما. وفي حالات كتير حصلت في السنين الأخيرة لناس لقت كنوز بملايين. بس في أغلب الدول لو بلغت الحكومة بيسيبولك نسبة من الكنز ممكن توصل ل20%. يعني ممكن وانت ماشي تتمشى عادي ترجع تلاقي نفسك مليونير. نتكلم مثلا عن حاجة كمان وهي ان يكون في دخل ثابت من تأجير العقارات، ودي واحدة من أقدم وأأمن الطرق اللي بتعمل فلوس من غير شغل يومي. العقارات، تخيل معايا كده شقة واحدة بس حتى لو صغيرة كل شهر بتدخلك دخل ثابت وانت قاعد. الموضوع مش محتاج تكون مليونير في البداية. ناس كتير بدأت بشقة واحدة وبعد كده الإيجار ساعدهم يشتروا التانية والتالتة لحد ما بقى عندهم دخل شهري يغطي كل مصاريفه. وهنا العقار ببساطة لازم نعرف ان هو واحد من اقرب الحاجات لفكرة الفلوس اللي بتجيلك وانت نايم. واللي زيها برضه هي امتلاك اراضي في مكان بيكبر مع المستقبل. اغلب الناس بتبص على الارض الفاضية وتقول دي ملهاش لازمة، لكن الاغنياء بيشوفوا حاجات تانية خالص. بيشوفوا المستقبل قبل الارض. يشتري ارض رخيصة في مكان لسه هادي وبعد كام سنة المكان ده يتملي ومشاريع ومولات وطرق، وفجأة الارض اللي اشتريتها برخص التراب بقت تساوي اضعاف مضاعفة. الموضوع كله محتاج شوية صبر ونظرة بعيدة بس لقدام، وده حرفيا اللي بيخلي ناس تضرب 10 أو 20 ضعف فلوسها من غير ما تعمل أي مجهود. أو إنك تعمل مثلا مشروع بسيط وبيشتغل من غيرك. مين قال إن لازم تشتغل بنفسك علشان تكسب؟ في نوع من المشاريع هدفه الأساسي إنه يشتغل من غيرك أصلا، زي كافيه صغير، مغسلة، مكنة قهوة، أو حتى متجر أونلاين. أنت بتأسس النظام وبعدين حد تاني ويشغله.
صح، في الأول محتاج تشتغل وتتابعه بنفسك، لكن بعد كده المشروع بيبقى مصدر دخل لوحده. وده الفرق بين واحد بيبيع وقته وواحد بيبني مصدر دخل يشتغل مكانه. حاجة كمان مهمة وهي الاستثمار في الأسهم أو الصناديق الكبيرة بعائد دوري. ودي بقى الطريقة اللي بيستخدمها أغلب الأغنياء في العالم كله دلوقتي، وهي الاستثمار طبعا. بدل ما فلوسك نايمة في البنك تحطها في شركات كبيرة بتدفع أرباح كل فترة. يعني ببساطة انت بتكسب فلوس لمجرد ان انت مالك جزء من الشركة دي او اسهم من الشركة دي. وفي ناس بتوصل لمرحلة ان الارباح دي بتبقى كفاية تعيش منها اصلا بالكامل. الفكرة هنا ما بتكونش ثراء سريع، لكن بناء دخل مستمر بيكبر مع الوقت. في حاجة كمان جديدة ومهمة جدا وبتحصل في الوقت اللي احنا فيه ده، وانك تكون وسيم او جذاب جدا. وهنتكلم مع بعض بصراحة شوية. الشكل طبعا بيفرق، مش لازم تكون موديل عالمي يعني، بس الحقيقة ان الناس الجذابة بيكون عندها فرص اكتر بكتير. في حاجة اسمها الهالو افكت، يعني لو شكلك حلو الناس تلقائيا بتفترض انك ناجح وذكي ومميز. وفي دراسات بتقول ان الاشخاص الجذابين بيكسبوا اكتر من غيرهم لنفس الشغل. وفي حالات تانية في ناس حرفيا بيتصرف عليهم هدايا، سفر، مطاعم، كل ده لمجرد ان هم جذابين بس في الشكل. بس السر الحقيقي هنا مش الجمال الطبيعي، السر في انك تكون مهتم بنفسك، وطبعا يكون عندك ثقة عالية جدا بنفسك. ودي حاجة اي حد يقدر انه يطورها مع الوقت. ولو معرفتش تعمل كده يبقى ندخل على اللي بعدها، وهي انك تكون مضحك جدا. الكوميديا يا صاحبي بتساوي فلوس. لو انت مش اجمل واحد في القعدة ولا يهمك، خليك اكتر واحد بيضحك. الناس بتحب الشخص اللي بيضحكه وبيفتحوا له كل الابواب. لو تقدر تخلي قعدة كاملة تموت من الضحك، انت مش محتاج مكتب، انت محتاج مايك بس. بص حواليك كده، كل الكوميديانات دلوقتي بيعملوا ملايين من عروض ويوتيوب، نتفليكس. الموضوع مش هزار، ده بقوا كمان ممثلين وبقوا مشهورين جدا جدا وبيكسبوا فلوس. في ناس حياتها كلها اتغيرت بسبب فيديو واحد بس بيضحك فيه الناس. الكوميديا مش بس موهبة، دي قوة ممكن تخليك تدخل اي مكان وتكسب منه. وفي النهاية خلينا نكون صراحة لحظة، مش كل الطرق دي مناسبة لكل الناس ومش كلها تحت سيطرتك اصلا. بس الفكرة مش انك تعتمد على الحظ، الفكرة انك تفهم ازاي الفلوس بتتحرك في العالم. كل ما تقرب من الاماكن اللي فيها فلوس وتفهم بتتعمل ازاي، فرصتك بتزيد. ومع الوقت هتلاقي نفسك مش بس بتدور على الفرص، لأ، بقت الفرص هي اللي بتدور عليك. ابدأ حتى لو بخطوة صغيرة. معلومة واحدة، فكرة واحدة، أو حتى قرار مختلف النهاردة ممكن يكون سبب إن حياتك كلها تتغير بعد كده. اختار الطريقة اللي تناسبك وابدأ فيها من دلوقتي، علشان في الآخر الغنى مش صدفة، الغنى بيكون اختيار. وما تنساش تكتب في الكومنتات ايه الطريقة اللي شايف ان عندك فرصة فيها. ولو وصلت لحد هنا فانت اكيد شخص ناوي يغير حياته. اعمل لايك واشترك في القناة وفعل الجرس، علشان هنا في شريف يستثمر هنتعلم مع بعض ازاي نبني دخل حقيقي ونوصل للحرية المالية خطوة بخطوة.